هلا فتح البث. ها يا زلمة فلت الكاميرا تبعت التيك توك احلى من اليوتيوب. انا ما في فناتر لانه بدك فلتر لانه ما انت. ارحب يا غالي. اوف. قناة حميد عباس ترحب بكم، مزح وضحك بث مباشر. هلا وصلني الاشعار. هلا بصل على كل التليفونات. قولي أحبك كي تزيد وساختي. هلا وصلني الإشعار. هلا بصل على كل التليفونات. النت من عندك ضعيف كأني، ها؟ انت فنان باين عليك. كي تزيد وسامتي. اخي مالك على التيك توك؟ جعلنا المستر، جعلنا المفتي. بدك تعطي جو هون، جو جو. الله جعلنا الله. لا اله الا الله. طيب انت خليك، طيب انت خليك على اليوتيوب. انا ها احكي لي ايش هدفك بالدنيا؟ هدفي من الدنيا؟ ايش هدفك بالحياة؟ ما عندي هدف، ما بعرف افوت الجول. لا طلع علي هون شيء والتيك توك شيء. تيك توك بحذروك هون راسا بشيله، وهذا الفيديو بتسجل بنزل على قناتي، يعني اي كلمة غلط او اي شيء غلط راح ينزل على قناتي. فكرمال هيك نحن داخلين، انا حامل للاطفال وحامل للعالم، كرمال الاطفال تدخل تنبسط، مو كرمال او حدا يدخل. لا التزم احترامك. ايش بك سويت لي اياها مثل الرداده والنواحه؟ عم اقول لك ما عندي اهداف، انا ما بعرف افوت جوال جوال، ما بعرف افوت جوال، ما بعرف العب طابه، ما بعرف افوت جول بالطابه. شايف كله بتسجل. عادي، ايش عم بسوي؟ الهدف في الحياة، ليش عندي هدف لحتى اسجله؟ بس مفكرني ميسي لهذا الثاني كريستيانو رونالدو. اقسم بالله شي زبالة البلد. هلا هدفي كله بتسجل، كله بتسجل. عادي ايش عم بسوي؟ كله كله بتسجل. انت ما ضروري تسجله. على فكرة ترى في بس واحد هابل بس هو أنا. ما في غير انا. لا مو انت، ما بطلعوك انت، انت بحسبوك من البس، مو مثل عندكم بالتيك توك. بحسبوك من انا، بحسبوك من.